مشاهدات سوايع، فاهم؟ المهم يكون فيديو حصري وخلاص، من تصوير يجيب les vues ولا ما يجيبش ربي يسهل، المهم يطلع وخلاص. هكا ولا ربي ربي. أقدر كنتر يعني. عمرو سيدي مبارك. من عين تراب. عين تراب. أنت لطفي. قلت لك الإرادة، والله الإرادة. والله الإرادة. كم في عمرك؟ 33. صح؟ دير الحلقة. خلاص. ولا لحقنا كش ما بقالنا. قلت لك انا قاعد عام الاخر واحد يدير حل، يدير رسالة 12 وقيله الماء تاعهم مليح هذا. والله ما مش عارف، وقيلا ما يشتمش. ما يتمشي، هم كانوا يعمروا بين الناس ان شاء الله راي العين. ما تمشي. واش؟ ما تمشي تمشي هوني. حبس حبس. خليه يبرد. داروا 5. 5. برك. حبس حبس. 5 دقايق برك، قلت 8 برك، حبس 8 على بالك. من بعد كي تولي تفعل واسمو الربح تقدر تحط الاعلانات، تعمروا اعلاناتك، فاهم؟ 5 ما تقدرش تحط اعلانات، لازم فوق 8 دقائق. والله يا شيخ خويا غير نشتي نقصر برك. كيفاش؟ ماشي ما نحبش نطيح sérieux بزاف، باش كون نطيح sérieux بزاف ما الجزائر هذه ما يشتيش واحد sérieux، فاهم؟ من الاخر. شنو انا انسان بالطبيعه في المخارج. والو. اه والو، عندي حبابي هكذا كاك حبابه à part ça. يا سراق البريد. كانت وحش وكانت شغل شي ثاني، ما لقيته في البير والوزو. راح يلعب ترى في ديك العشية جوي 6، فاهم؟ وما عنديش انا بريك، انا لازم بريك ريقل اموري، وعطيني شحال برك. عطاها لي خبط direct، عطيتها العين تروح. ما كاينش منها. الله غادي بريكا من مليحه، شوف دايره الصفراء هذه. شوف. قال لي جاتني cadeau. وانا بدي تاع بريكا، بدي تاع cadeau بعد. قول قسما. شكون اللي دا؟ عبد الغني، عبد الغني ربي. ما كاينش. الله يريحك، عبد الغني بطل خدمة. لا. انا عارف كره ولا ما قدرش، عاود دخلته يخدم في وزير واحد اخر تاع كاطو. برج بعد يجيب 5 ملايين. وبطل خدم 3 ايام وبطل. ما فهمتوش انا العقلية تاعو، انا ماشي حاول يعني مسكين دنيا حليله. او مريض يضرب في الحب. ما كانش ارتاح. ها. ارتاح. وياك تشرب. ما كانش. شرب تاع النفسية ديالك ولا مش عارف. قال لي ما عنديش، قال لي ارتحت. حبس علينا. خليه ما تبان شويه في الفيديو، يبان شويه ضوء. ها. هو يبان شويه ضوء ويبان ومن بعد modifier انا ندير لك شويه ايه قرانيه. اه oui. والله نحي الهضره تاع العقول. أقولك صدقة جارية، شوف في الطريق تصور ومن بعد ندير معاها آية قرآنية نحطوها في اليوتيوب، أحسن تقعد صدقة. à vie، تقعد à vie، اللي يدخل يسمع قرآن قال هذا فلان voilà أو partage. واش داير page في درقة سليم؟ يعني شاب فيه والله دايرين انا نقول والو جا كبير. لا. ما تمسحوش، كاين واحد المثل الفرنسي واش يقول لك؟ يقول لك pour vivre mieux vivre en cachette، كي تعيش كيما نقول احسن ولا سعيدا عيش في الخفاء، فاهم كيف؟ بس هذوك تعيش والناس كل تعرف يكون برومو في راسك. يكون برومو وعلي يبثوا ناس تعرف. اخويا انا اكثر راني bien، واحد ما يعرفني، وكاين عباد بزاف يبارطاجيو والله ما نعرفهم، اما ولا كذا تلمو لا تلمو واحد ذاتي هذا ال groupe ذاتي الدور ماشي. خالي لا في البوفيل لك هوك بحر. انت بحر. ها. انت بحر. جايو. نديرو نهار ونروح. قول. يا اصبر خلاص l'autoroute. خدام في الدايرة تو. انا والله غير ما حبيتش نخدم منهم في الدايرة. ليه؟ إيه راه نخدم في البيرو على روحي نسلك انا. ديروك. باينة كل انتخابات يديروا في بعضاتي بطل 600. 600. 600 ولا 650 نهار وجري راسي عارفين. Imagine تطلع journée تاعنا الموظف الجزائري 600 650. وش تقابل انا من 8 حتى 1200 قابل la journée 600 قابل خويا. الانتخابات تفهم. الانتخابات تفهم. تم انتخابي كيما هكا يصرف عليه ميزانية ضخمة. كارثة. يا ربي يا علي. قلت لك والله قبيلة في تيك توك طلع ونهبط نلقى école في سليف راك فاهم؟ يقريو la langue تاع الالمان هادشي اللي ال B2 niveau B2 شي ال B ولا غير قلت له بصح حاب تقراها وحدي يرد في خير. تزس. ها؟ تزس. شو كاين في des pronoms شو كاين كلمات كبار بزاف في الالماني. تزس هي ال B هذيك البيطة هذيك اللي هي شوف تركز على الحاجة الاولى على الحروف. تعرف تهضر على الحروف تكتبهم وتنطقهم ومن بعدها تبدا حروف ارقام شوي تبدا تطلع في ال niveau تاعك بشوي. Eins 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 un. B1. Eins un. B1 زعما B1 B1 B1. B1. B2. B2. Drei. B كاينه drei وكاينه elf. Elf واش هي؟ Zwölf. Danke schön. من 1 ل 12 برك تحفظ الارقام. من بعدها صاي. بعد خلاص. كاينه وين دير das. Das. Das و die der. مليحة la langue لطفي والله غير مليحة. انا عجبتني يا لطفي على بالك هو قال لك les Allemands قال لك يحبوا يقراو la langue تاعهم يحبوا الانسان يقرا اللغة تاعهم. كي تجي تسجل Ausbildung يعني تروح تقرا تما كي تهز ديبلوم من الالمان يا c'est bon malgré نقولوا par exemple Ausbildung تاعك في 3 سنين. راك تقرا و même temps تخدم وتسلك فاهم. بدا يعطيك حتى كاين حتى 1500 اورو شهر. شوف. 1500 مصورنا قدام. تولي ما تخممش قدام صورنا. تولي تخمم développer تخمم فاهم. انا نشوف déjà انا لطفي انا نشوف فيهم في تيك توك نتبعني انا ماشي نتبع. Normal برك بصح يقراو la langue c'est bon هم ثما هم عايشين ثما bien. انا استحسنتها من جانب l'âge قال لك والله يعود في عمرك 50 سنة. شوف. ما تسمع. دير بيتي مليح طيش بيتي ريشي مليحة هكا ماشي فرق بلي راح تلقى راسك فيهم تكد على ربي. انا électricité. انا نحوس. باش ندير chauffeur، chauffeur تاع bus. شيفور مليحه. لا ما درتها. ثم عاد انت ثم. لا هو هنا. نديرها ثم Ausbildung، نروح ثم نتعلم. شيفور تاع civil مليح. شيفور تاع civil ثم ال matériel كثير. سلك مليح. ان شاء الله. مبولحي هذاك تبعوه ولا ما تبعوش؟ وين نقول؟ دير مبولحي بركة ويطلع لك. وين عايش؟ فرنسا، فرنسا بصح étranger. يدي voyage ساعة لهولندا، ساعة إيه. ساعة لالمان، ساعة يدخل la Suisse. في l'État Schengen ثم. Camion, c'est mieux bien. ما يتعب ما والو، كلش آلة. إيه، كل شيء automatique، confort، camion confort، خيرية كيف الانترنت، تلفزيون، يحب يرقد عنده يرقد من اللور. فريجيدير. كلش كلش. ايه، يعجبنا سيدي كونفور، عجبنا موديل الخبز يعني. كنا عيطوا. نتحرك شوية من جزائرنا يا بلاد الجدد هل نحطم عنك القيود. دير شو انا. ففيك بأعاننا الجزائر تبقى الجزائر حبيبي. الجزائر خارجة. قال لك بلادي وإن جارت علي عزيزة وقومها وإن ظنوا بي فهم كرام، نبقاو نحبوها للممات. اسمع اسمع، قال لك تحييك الوطنية. ها؟ لا نحطم عنك القيود جزائرنا يا بلاد الجدد، لا نحطم عنك القيود ففيك برغم العدا سنسد، ونعصف بالظلم والظالمين. سلاما سلاما جبال البلاد فأنت القلاع لنا والعماد، سلاما سلاما جبال البلاد فأنت القلاع لنا والعماد. اسمع اسمع، وفيك عقدنا لواء الجهاد ومنك زحفنا على الغاصبين، قهرنا الأعادي في كل ود فلم تجدهم طائرات العود، قهرنا الأعادي في كل ود فلم تجدهم طائرات العود، ولا الظرف يجديهم في المود فباءوا بأشلائهم خاسرين. طائرنا قد روت للورى بأننا صمدنا كأسد الشرى، طائعنا قد روت للورى بأننا صمدنا كأسد الشرى، وأوراس يشهد يوم الوغى بأننا جهزنا على الغاصب. سلوا جبل الجرف عن جيشنا نخبركم عن قوى جأشنا، سلوا جبل الجرف عن جيشنا، عن قوى جأشنا، ويعربكم عن مدى بطشنا بجيش الزعانفة الخزي. ترجرة تطبق الغمار بالأبيض الطهر بالأحمر. جرجرة. قمح. انا نجي ندير عشور. الجنة ما هبطناش. او بيع لي، بيع لي، عندي الطفلة بنت نعطي لها كسرة تاع القمح. نعاهدكم يا ضحايا الكفاح بأن على الله على العهد حتى الفلاح. والله ان شاء الله. يا ضحايا الكفاح بأن على العهد حتى الفلاح. سنقطف أثماره بسيم النار. يخدموا هذا ولد في يده البوطي، ولد في يده. فهمت؟ وما تبقاش بلا هوية، صح تروح بصح ما تبقاش بلا هوية. وين؟ هكذا l'Europe، الهوية تاعك ديما لازم تبقى جاهزة. باينة هذه، باينة. شوف نعطيك، قال لك دراسة علمية وسوسيولوجية وكل شيء. احنا تاع سكان شمال افريقيا هكا فينا هذه تاع الضاء هذه، ما على باليش انا، تاع لازم يحبوا يهاجروا. خلاص. يحبوا يروحوا وين ما يشتيوش toujours في Février 1958. شوف شوف واش كان صار لهم. يا قلت لك ربي يرحمهم هذو اللي ضوعات. الله يشفي. واللي ينوضوا من الكبر هذو على بالك بلي يبكيو الدم. شوف شوف شوف، imaginez 6 سنين رجال. انت في الجبل. رجال هذو هذه كانت النية وكانوا يحبوا البلاد ويحبوا الأرض. L'armée de libération nationale algérienne. Ces images sont les seules qui existent des prisonniers. رجال. Mot oss til fjellsiden. هاي مجازر 8 مايو. إيه، كان سعد بوزيد هو أول. Alors que partout ailleurs on fête la victoire, des militaires français traquent les responsables d'un massacre commis dans les villes de Sétif et de Guelma. نعم راه يجي فيهم. لا قلت لك شوف شوف. À l'agression brutale va répondre la répression aveugle. Rababitat arrêté. Ben Boulaïd et Didouche Mourad tués au maquis. Boudiaf fait. كويس.